يا ترى كم مرة سألت نفسك ليه أنا بالذات اللي بيحصل لي كده؟ ليه كل التعب ده وليه الحمل التقيل ده؟ كل واحد فينا شايل جواه قصة وجرح، بس في سر يمكن نسينه. سر اسمه نعمة الابتلاء. أيوة نعمة. تعالوا نفهم رسالة ربنا لينا في الدين ده. ربنا مش بيحط عليك الحمل علشان يعذبك، لا خالص. هو بيحبك لدرجة إنه عايزك تبقى أقرب وأعلى. دي فرصة علشان ترجع له. اسمع الآية دي. ربنا بيقول في سورة البقرة: بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. شفت؟ ربنا وعد إن في ابتلاء، بس بعده في بشارة عظيمة. الابتلاء ده عامل زي الاختبار اللي بيطلع أحسن ما فيك: صبرك وثقتك وإيمانك. إيه القيمة اللي بناخدها من الابتلاء؟ أول حاجة تكفير ذنوب. الوجع اللي بتحس بيه ده بينظف صحيفتك. تاني حاجة رفع درجات. كل ما تصبر كل ما مكانك بيعلى عند ربنا. ركز معايا كويس. علشان تمر بالابتلاء صح لازم تعرف إن ليه مراحل. ما تيأسش في الأول. أول مرحلة هي مرحلة الصدمة. دي اللي بنحس فيها هو ليه أنا. بنحس بضياع. مهم جدا إن احنا نصبر ونصمت. تاني مرحلة هي مرحلة التفكير والتدبر. هنا بنبدأ نفهم إن ده قضاء ربنا، ونقول إنا لله وإنا إليه راجعون. بنبدأ ندور على الحكمة. تالت مرحلة بتبقى مرحلة الرضا والتسليم، ودي أعلى مرحلة. لما قلبك يطمئن ويقول يا رب اللي تختاره أنا راضي بيه. في المرحلة دي بتحس إن الابتلاء بقى فعلا نعمة، بيفتح لك أبواب طاعات كنت أنت غافل عنها. الابتلاء هو جرس إنذار رباني، بيقول لك وقفت كتير بعيد، ارجع لي. أنا الأمان، أنا السند. إحساس العجز والاحتياج اللي بتحس بيه ده اللي بيخليك ترفع إيدك وتقول يا رب من كل قلبك. ما تخليش الابتلاء يكسرك، خليه يكبرك ويقربك. خلي الوجع ده يكون خطوة عشان ترجع لربنا اللي قال في حديث قدسي عظيم: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. هو مستنيك. ارجع لربنا بقلب صادق وهتلاقي السلام اللي بتدور عليه. يا الله، لا اعتراض على حكمك، لكن نسألك اللطف فيما قدرت. قوي ضعفنا واجبر كسرنا، واجعل نهاية صبرنا فرجا قريبا ينسينا مرارة ما مضى.